عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كما كتشوفوا معايا انا دايره كمامتي لابسه حوايجي. ان شاء الله غادي نمشيو نتبحروا فواحد البحر خارج طنجه، حيت طنجه ممنوع فيها البحر. غادي نمشيو نتبحروا في الداليه لكتاب ان شاء الله. البارح ما كناش عوالين صراحه نمشيو نتبحروا، مي حتى رشقات لينا حتى قلنا نمشيو، حيت سمعنا سولنا شي ناس قالنا راه بان خارج واحد البلاصه خارجه على طنجه. راه الناس اللي كيمشيو يعني كيخرجوا على برا وكيمشيو البور راه عارفين هاد البلاصه اللي غادي نمشيو ليها، يعني ديك الطريقه هذه الطريق ديالها. ان شاء الله غادي نمشيو باذن الله. كنطلب من الله ما يحبسوناش حيت انا خايفه يحبسونا. المهم خليكم معايا خليكم معايا البنات. صافي انا دابا حنا وجدنا حوايجنا، وجدنا كاع داكشي المسائل ديال البحر. المهم بقى لينا شي حاجه. بصراحه انا طيبت البارح، انا نض بالزربه خربقت داكشي وطيبت. يعني انا البلاصه انا ما عارفاش فيها واش غادي يكون فيها الماكله ولا ما كيكونش فيها. المهم واحد يدير احتياطو، اصلا الماكله الدار ما كاينش بحالها. بصح بقات لينا شي حاجه ناخذ باريزيان من البنادريه وناخذ صافي وناخذ المناضول التخربيق ونمشيو على بركه الله ونشوفوا واش غيخلينا ولا ما يخلينا. خليكم معايا. ساعه بقينا صعوبه باش نجيو نتبحروا. خليتو في الدار. والسلام عليكم. يلا خليكم معنا باش تشوفوا. يلا ايوب ويلي خليت لي هادشي. نشد عرفتو غير نجيو هنايا رعيب. جينا بحال اللي حارين صعوبة بلي. المهم الحمد لله غادي نمشيو لواحد البحر زوين دالية. عمرني مشيت صراحة، كنسمع وصلت به الناس بزاف. كما كتاب قالك باقي ما كاينش محلينوش، قالك هذا هو العين وهادو بصعوبة يعني حار. المهم خليك معنا حنا صراحة غريب زين على زين. فيه صراحة الشمال فيه بحورات ماشي أي بحورة. صراحة أنا أول مرة نجي لهاد البحر. خليك معايا. واخيرا الحمد لله لقينا بلاصه فين نجلسوا. كرينا الباراسول، واخا هنا راه كاينين الباراسولات ديال الدوله. لا جيتي بكري بلا ما تكري الباراسول، كاين الباراسول فابور تجلسي عليه. مي حنا ما لقيناش، جينا معطلين. انا الصراحه ما توقعتش غادي نلقى هاد الناس كاملين. انا كزانجيان انا ايوب غنلقاو انا وياه اللي غنعوموا في البحر. نتوما عارفين الحاجه الصحيه في طنجه يعني مانعين بزاف. المهم خليكم معايا. واخشي وجهك وغمسي خلاص. خشي وجهك وغمسي وجهك. خشي وجهك. يلا اسمي يلا خشي وجهك وغمسي.
البنات الصراحه حاسه براسي دابا راني في شي جزيره ديال المالديف ولا الهاواي ولا صراحه. هاد البحر اول مره في حياتي يعجبني شي بحر. هاد البحر غزال بزاف بالنسبه للناس اللي باغيين يجيو طنجة وما عارفينش فين يتبحروا. انا ننصحكم بهذا البحر، واعر بزاف، نقي وكالم وخاوي. جا في الطريق ديال قصر الصغير خارج من طنجة بحتى 20 كيلومتر ولا 30 كيلومتر بالطوموبيل، واحد ربع ساعه ولا قسمين دغيا توصل. بالنسبه للناس اللي ما عارفين اللي ما عندهمش الطوموبيل ولا كاين ترونسبور، كاين طاكسي، كاين طوبيس، كاين ترونسبور، كاين اللي ما باغيش الصراحه اللي ما باغيش يتبحر. انا ما كرهتش نجي ليه كل نهار حيت الطريق سهله وما فيش مصاريف بزاف في الطريق ولا شي حاجه، يعني قريب. اللي ما باغيش يتبحر صراحه